السلام عليكم خوتي خواتاتي، كيف راكم؟ نتمنى يا ربي تكونوا كاملين بخير وعلى خير. و commande جديدة ديال SHEIN، هاد ال commande ربيعيه ديال فصل الربيع، فيها غير البيجامات، بيجامات فنين، وحده تنسيك في وحده. غنشاركهم معكم دابا. نبدا باول بيجامه، غزالين صراحة هاد البيجامات، فنين ولا اروع. ها هما ديال الدار، الاناقة والشياكه يا لاله. ها هي اول pièce، شوفوا لي، شوفوا هادشي، غزالين غزالين البيجامات، والثوب ديالهم رطيطب وواقف، راه ما كيتكمش ما حتى شي حاجه. ها هكا شوفوا، كتجي من هنايا مخططه، ها هي، شوفوا الكمام هنايا كتجي كيف حال هكذا. ها هي كيجي فيها هاد الجويب هنايا، ها هو كيجيو فيها هاد الصطيفات في ال rose. شوفوا فنه. وها هو السروال ديالها، حتى هو نفس اللون، حتى هو من التحت فيه هاد اللعيبة بحال الكمام في ال rose. شوفوا لي السروال كيتيري فيه هنايا السميطه، هاد الباندا هنايا، وراه كيجي واسع. عرفتي فنه فنه هاد البيجامه، غزاله. نشوفوا بيجامه اخرى. هاد ال commande فيها غير البيجامات الصراحه، بيجامات ديال الربيع ديال الصيف. ايوا الواحد هو اللي يتهلا في راسو في بيجامات. ها هي هاد البيجامه هادي كتجي الفوقاني ديالها كيجي قصير شوية، ها هي كتجي فنه فنه، حتى هي فيها هاد الشويب هنايا. ها هي، شوفوا لي les détails ديالهم، الصيفات كيجيو عرفتي في اللبسه كيجيو انيقين الصراحه. وها هو السروال، حتى هو فيه هاد الباندا من هنايا، ونفس le truc اللي كاين في الكمام ها هو كاين في السروال من التحت. فنه فنه، عرفتي هاد اللوينات اللي فيها، هاد الحمامة مع هاد الباج هذا، جاو لوينات فنين. هادي الشياكه والاناقه. هادي غزاله حتى هي هاد البيجامه. صراحة غير اللي ما بغاتش تهلا في راسها بهاد البيجامات. شوفوا لي هاد البيجامه اللي قلت لكم، هادي اللوين بعدا غزال غزال، هاد اللون اللي فيها، وكتجي انيقه فنه هماويه. هادي تصلح للعريسات اللي بلا ما تكوني عروسه تفرحي براسك، انت عاجبك راسك تلبسيها، كتجي غزاله. شوفوا لي le truc ديال الكمام كتجي كيف حال هكذا. شوف شوف شوف، هادشي فنيونه فنيونه فنيونه. وهاد اللوين راه غزال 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 غزال. حتى هي كتجي قصيرة من الفوق، ما كتجيش طويلة بزاف. وها هو السروال ديالها، وراها حريني. عرفتي هاد الساتان اللي فيها حرير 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 نازل حرير حرير، ها غزاله كتجي في اللبسه. ها هو السروال ديالها كيجي حتى هو كيف حال هكذا، السروال طويل، ونفس le truc اللي كاين في الكمام ها هما كاينين في السروال لتحت. هماويه هذه، هماويه هماويه. و les tailles ديالك اللي كتلبسيه هو اللي تاخدي فيهم. ها هي هاد البيجامه، شوفوا لي حتى هي الشكل ديالها، هذه حتى هي زوينة عادية، هذه simple ولكن انيقه زوينة الشكل ديالها. والسروال هذه راها حتى هي سخيخنه شوية. ها هو السروال ديالها كيجي فيه باندا من هنايا، وكيجي واسع من التحت بطبيعة الحال، راها لون واحد كيف السروال كيف الفوقاني. هذه كتجي لون واحد، حتى هي راها زوينة وانيقه. مازال عندي هنايا هادو، هذه ها هي، هذه باردة شوية، الفوقاني ها هو كيجي كيف حال هكذا. ها هو هاد اللين كتجي عادية، كتجي هنايا هاد الجويب هنايا في هاد الوريضه، والسروال ها هو كيجي كيف حال هكذا مزوق. هذا السروال ديالها حتى هو كيجي زوين، شفتوا ليا كتجي فنيونه هذه حتى هي. وهذه بيجامه اخرى. صراحة بيجامات عند SHEIN فنين، SHEIN ونعم الاختيار صراحة. هذا السروال. كيجي هكذا carreaux في الكحل، راه كيجي مرخوف شوية من التحت. وهذا الفوقاني ديالو حتى هو في le noir، هذا كيجي لون واحد الفوقاني ديالو، والسروال كيكون هكا مزوق في الكحل. هذه راه نصكم هكا. هذه حتى هي دايرة، هذه حتى هي غزاله الصراحه، فيها واحد التشكيل فنيون. ها هي، شوفوا ليا، كتجي كيف حال هكذا من هنايا تيشيرت، كتجي فيها هاد الوريده كيف حال هكذا. وهذا السروال تيكون حتى هو لون واحد، وكتجي فيه هاد الوريده من هنايا من التحت. الصراحة حتى هذه عجباتني بزاف، فنيونه. ها هي هنايا هذه بيجامه deux pièces، كيجي التحتاني طويل ومعاها الفوقاني peignoir. ها هي، ها التحتاني ديالها كيجي كيف حال هكذا، ها هو كتجي طويلة، فوقاني كيجي فيها الدونتيل هنايا وهاد السميطات كيف حال هكذا. والفوقاني ديالها ها هويا كيجي بالكمام، فيها الدونتيل من هنايا كاين في الكمام، وهاد الدونتيل راه هابط معاها حتى لتحت. ها هويا الدونتيل هابط، والثوب راه رطيطب ما كيتكمش. ها هويا شوفوا شو كتبقى مسرحه، وبطبيعة الحال كيكون الحزام مع ال peignoir. صافي، هادو هما البيجامات اللي عندنا. هادو كيكونوا غير دوك ال body مع السروال ديالو، كيجي تحت الشلابه تحت. هذا ها هو السروال هكا، هادو كيجيو زوينين تحت من الجلابه. السروال ها هو فيه الدونتيل من هنايا من التحت، شتو ليا الدونتيل، ونفس الدونتيل راه كاين حتى في ال body، ها هو كاين من هنايا في العنق، وكاين حتى هنايا في الكميمات. هادو كيجيو زوينين تحت جلابه، تحت كشيطه، قفطان. كاينين هادو في الكحل، وكاينين حتى هادو في الابيض. ها هما في الابيض حتى هي كيجي فيها هاد الدونتيل، راه داير على ال col كامل غير شوية ديال الدونتيل، وهنايا في الكمام كيكون عاوتاني فيهم الدونتيل، ها هو كيف بحال هكذا. وفيها حتى من هنايا من التحت في ال body كيكون هاد الدونتيل، وراهم كيتيريو. والسروال حتى هو كيف بحال هكذاك، ها هو السروال ديالها راه كيتيري، وكيجي فيه حتى هو من تحت الدونتيل. هادو هما البيجامات اللي شاركت معكم، نتمنى على انهم يكون نالوا الاعجاب ديالكم. قولوا لي شنو هي، قولوا لي في التعاليق ديالكم خديتوا شي بيجامات ديال الربيع ديال الصيف ولا مازال، شنو البيجامه اللي عجباتكم؟ خليو لي التعاليق ديالكم، الاراء ديالكم. اللي بغات اي حاجة من SHEIN مرحبا والف مرحبا، التوصيل لجميع انحاء المملكة المغربية. رقم ديال الواتساب ها هو غنخليه لكم هنايا، غنخلي لكم حتى الانستغرام في صندوق الوصف. دخلوا راه page باقا جديدة، خليو لي التعليق ديالكم. غنحط فيها دائما شي حويجات، فيما غتكون شي حاجة غنحطها، غنحط لكم les promos اللي كيكونوا في SHEIN، غنحط لكم شنو الماركات اللي مزيانه في SHEIN مناش تقداو. المهم غتكون فيها بزاف ديال الحوايج اللي غيعجبوكم بزاف بزاف. شكرا لكم خوتي، شكرا لكم بزاف بزاف، تبقاو في راحة الله، مع السلامة.